السلام عليكم، صحة فطوركم. راني حلات قناة جديدة متعلقة بالطيور وبالأسماك تاع الزينة. اللي يستحق أي حاجة ولا أي استفسار يدخل la chaîne ويدير abonner باش يلحقه كل جديد وكاين معلومات.